لغة النبي محمد عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم، لغة أهل الجنة في الجنة. ماذا نتحدث عن اللغة العربية؟ اللغة العربية هي اللغة التي لا يتم لغتي والمولى يرعاقي، قد زدت بعزة مولاكي، فكري ودمائي مسراقي، من أنا من قومي لولاكي. لغتي يا لغة قرآني، لغتي وحدت الأقوام واتخذوا القرآن إماما، سنحقق غدا وسلاما أو نفنى في الحق كراما. لغتي يا لغة القرآن، لغتي يا لغة القرآن. لغتي ما أحلاها، لغتي العربية، أكتب حرفي، أقرأ كتبي، أغني أغنية. لغتي ما أحلاها، لغتي العربية. سماع أنا من حروفك يا أماه، ألف وباء وتاء. أنا الضاد، أنا القاضي، إذا الحروف تساءلت، يا رب ما هذا البعاد؟ نور الضاد كرمه